كانوا فيهم يديروا كيما هكا، يبداو يسفوا بهم. هذه حمزة زعما قال لك قارع ما ديروا والو. سلام. وعليكم السلام سلام، ورحمة صافي. الله وبركاته. صفطوركم. سلمك اختي. الله يسلمك. يلا نلعب مع المقرنين، خلونا نديرو جولة على الصدام. راني نسالك حوت. ايه اسمع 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 اسمع، انا ما قال على بالي بلي والله كاع ما تفكرنا، راه ما تفكر صحابك غادي على بالي بلي يضرب حرده ويقلع اللحية costume مشي l'auto زيد حمزة شادي. قال لك ابو ادم هو شنقريحه. الا شتك. او كاع الشعب راه يقول لي ابو ادم دولة، قال لي باش ي attirer الناس راهي كيشوفوا واحد يخلعوا فيه، هي يلاهيهم. هذه قلت لهم كم تشكلوا. ابو ادم بعد ثلاثة تيك توك universe الكريم وخرج لي. ها. انا فرق ابو فوز لي هنا. ربي ابو ادم راه يلعب ثلاثة مغاربة متحمين فيا، ها ولا ذا حمزة وابراهيم وميراس ولا يسموها، هذو كاع مغاربة. ارواح حوتي، ارواح يهديك ربي، ارواح. واش رايك المقران يسموك ابو مقران وتولي داعم كبير؟ والله لا صحيح، ابو مقران. والله شو المقران نديروك ابو مقران و team ابو المقران وحنا كي شغل ندير team، انا ندير team ابو مقران. داعم تاع ورد والله. داعم تاع ورد. شوف والله ما قرا شحال ما ضحكش، راني من اليوم ما ضحكنيش، ضحكت حمزة. ما اختي داعم تاع ورد يا. ما شاء الله حفظك. ها حوتي، انا كوني زوج صواريخ شحال يطيحوا. مهدي الله يحفظك خويا. لينا المقران اختك من الاحلام، المقران دعي ربي وصلي وادعي ربي وربي ولا وتنومك إن شاء الله. انا زوميه. ست وردات، ست وردات. واحد قال لي يسميه ابو تبون. انا دخلوا عندي خسر، قال لك خسر كريم، خسر ودي شي خسر كريم خسر. رابح رابح كريم مع الشيطان. دي خسر 10 ملايين، شي خسر الاخر وقيل 11 مليون، ودي شي خسر ربي شي خسر. جميل. 10 ملايين انا كاع ما نشوفش الاخر، والله يغلبني بمليار ما نديها فيه، نحسب غير 10 ملايين تاعي شحال طايحة لي. 10 ملايين شحال رايح حمزة؟ 10 ملايين مليار. سمعت الملايين راحت قلت مليار و500 هكاك. يقول لي الحاج المقرانه كل سمانه نجيب عمره. كيف انا خيك؟ غادي يشريها كاع دجاج حمزة. قال لك زاد نزل 9 ملايين وحده اخرى. يا ربي. بقراني اسمع بقرا عاودي رزاق ربي سبحانه، الا سخروا لك انت راقد يعيط لك يقول لك حل، نوض تشوف حل يقول لك. 33 عام وانا نكورش في روحي والرزاق ربي وصورة، بصح قلبي ضرني يا ولد عمي، هو ذا قلب لحمه صح. ويقول لك والله لا 20 مليون في زوج جوالات، 20 مليون. جملاير. 3 ملاير، 10 مليار ونص و10 مليار ونص، 3 ملاير. ايوا مقرن شد بهم هذه 3 ملاير ونص. المقرن المسكين عليك تقول له، المقرن المسكين عليك تقول له. شد بها. انا غير 300 مليون قد ما نشري هيليكس يا ولدي، انا هذا مكان ها ولد عمي. طاع يسلك 3 ملاير علامة. المهم انا نهود فرنسا. قال لك الحق مليار تكبيس في جولة. ايه انا نهود البلاد direct. يا ولدي انا كون يجي ابو ادم ما تكبسوش، ما كاش واحد يكبس. ما نبغي حتى واحد طالع في ال live يقول لهم. واحد ما يجيش واحد. واحدة فيها 10 ملايين، واحدة فيها 9 ملايين. يما اختي ابو ادم هافوت من ناوتي. يعرفوا بصح قال لك هو يعرفونيش انا، قال لك هو الوحيد اللي يعرفوا يتلاقى به وكاع. بصح الله يعاونك على الناس، انا عجبني كي جا ضرب عندك، ضرب عند زكر، وضرب عند الناس كاع والله لا. لا لا كاع الناس ضرب عند فردين. عند وضرب فردين، وعندك الضحكة الاسطورية، عندك المنغوليه مساكين، عند دوك شبيه محرز فاني بردلو. وانا كي ماشي كاع الناس، وانا عطاني، انا كاع ما عطانيش، انا مادام الحكي عندي كاع ما نقولش كاع. ضرب عندنا نوع ضد المغربي. نحن كان عندنا واحد الدعم يسموه حذيفة، غير ندخل يقولوا يلا يا حذيفة يلا عليا، يا اخي هذاك حذيفة ملي طيح لي فمه ما جاش دار بالنعمة. parce que الهرباني بدا يهدر عليا وقعد دخلت عندهم، قلنا له الدعم تاعك على راه يطيح لي، هاو دعمك وغلبني وهاب لي، تتكلم لي ذاك حذيفة. لا لا ماشي حذيفة اللي تكلم لي، هو وكان هو الزوج داكيت معاهم تاعو، الزوج كيسموه بن فارس. ابو فارس. قال لي ايه انا هدرت فيكم وما نسمعش بكم وانا عارفك شو، قسم لك بالله. ويدير له dédicace من الالمان. dédicace من الالمان، بدا يدعمني واحد السيمانة هو يدعمني بن فارس، واه دعمني واحد السيمانة ولا من بعد زاد، من بعد غاب، لا ما زاد دار لا عندي لا عند النعلة. وحذيفة كذلك جا دعمني، قلت له دي دعمك ما نستحقوش، دي قلت له بعث لي ديك الشجرة، حاسس كيما دقنوا بعث لي واحد الشجرة ومش عارف شنو وكاع، ديها قلت له دي شجرتك وراح ما تبعث ليش ما تجيش تدخل عندي. انا والله ما نبغي، انا والله لا نبغي الراجل، نبغي ما بغيتش نعاود وجوه هنايا. اعتذر منكم، اريد الذهاب. وقت السحور الاول، premier سحور. انا الزوج حمزة الساعة فطرت على 10 عاود رقدت، ما كليتش غاية، ما كليتش غاية. غاضتني حمزة، انا والله لا تغيظني عمري، parce que ولفت تصوم مع مازال ما تادابتيش في رمضان. نمشي بين السيد اللي كان يلعب له قادر ب 20 مليون وخسر، السيد الاخر شحال بعثوا له؟ في مين طاح 9 ملايين، ذاك عطاه 11. ياها. حكيم الله يحفظك صاحبي. ويا هي دمتم في رعاية الله وحفظه. هي كبابا السيد سيلعب للقادرين على ذيك يدعموهم، هنا يطلع المقرن، تلعب للمقرن وتقال الابو ادم يجيك وما يجي تيري علينا. يلعبوا للسعوديين ويلعبوا دوك الكبار اللي عندهم فاني الملايين. هيا يا جماعة من بعد. اقولوا لي صاحبي دمت في رعاية الله وحفظه، ليلة سعيدة، ساعة سحورك ساعة. انا غادي ندير زوج تاع les comptes، ندير تليفون زوج ندير فيه علام تاع المغرب ونلعب انا منه بالك. العب مع روحك، العب مع روحك، دي تليفون حطو في ال chambre غاد و accepter والله. وما تهضر للاخر. وري وجهك، وري وجهك. غادي ندير غوريان وندير العلام تاع المروك منا والعلام تاع الجزائر منا، لعل وعسى. صاير روح؟ اقعد نروح اسمع. نتصحى. استنى، قال لك تحموا فيه 5 داعمين وطيحوه. على بالك درك شي يقول له غادو ولا ما غاد عاود له، ويعاود يضربوا ب 40 مليون ولا. يا ليتني انا كنت في بلاصته حمزة راه يقول مقران. ها ابو ادم هو الشاوي اللي كاع ما كاش منها، وانت الشاوي ما كاش كاع منها، ما كاش منها كاع انت الشاوي. ابو ادم هذا اللي زوم عليه قوية، واش مسيدي الشاوي هذا؟ الشاوي ملي دخل هو يعطي لنا ولا بريطانيا تقلعها من الغلبة، هذاك شكام هذاك. وش هو هذاك شكيكيم وخلاص هذاك، وكملوا له الدراهم. راه ابو الشاوي راه يعطي المنغوليين وراه يعطي القلاليل وراه يعطينا، راه يعطي الفردين ويعطي للناس ويعطي للمعوقين ويعطي ديك ما كاش كاع داك الشكيكيم، هو داك projecteur ولا كيسموه، دوك شكاك مع هذوك. هذا شحال يكون صح علامة كي يكون معمر شحال من مليار تاع les cadeaux انت غير سله. حكيم الله يحفظك، حكيم حبيبي. وكاين من يجي عندي يكون كريم مبلع، ويكونوا كاع غاشي مبلعين. واحد قال لك ابو ادم هو الحاج دودو. حمزة اي صح والله الاخضر صاحب الاخضر صاحبنا، اي والله لا فاق الحاج دودو، الحاج دودو اللي طلعه والله لا كان نبغيكم زعما، قال ما تبغاش تاكم يطلعك اي واحد ولا تقول والله لا نبغيكم، اي وبغى يمشر فيك، هو المقرن يقول لك ولا يمشر، قال لهم حمزة والله حاجة ما جابها لي ولا حاجة، يقل على الاخضر قال له انت مين تطلع كم يطلع واحد جديد يا ابراهيم. قسما بالله التليفون لا راه هنا والله العظيم الا نسيتو ما بعثولوش مع واحد رايح للشلف، والله ما بعثتولو معاه قسما بالله. طلعت ولد خالي مسكين باغي يطلع. السلام عليكم. السلام، هذا ولد خالي حمزة. كي راكم؟ قول دابا، قول دابا، دابا. راكم ملاح؟ والله لا غاية. الحمد لله يا ربي. شكا ابراهيم، صح فطوركم؟ سلمك. درتو غاية. هيا روح العب مع ولد خالي، روح. إيه، زي روحك مع المغاربة، زي روحك هذا المغربي، زي روحك هذا المغاربة، يلا. لا لا، ما كاش من هذاك شحطوط، هو هو كسمو لا سيد شعده. لا لا، شاوي ما يبانش، ما يبانش. قال لك جعطوط هذاك اللي يدير ال masque، non. يلا خلاص. كان يهدر معايا في privé، هدرت معاه في privé هذاك شاطو تاع. ياه. والله هدرت معاه في privé. يلا يا جماعة، روحوا. اوه. يلا. شو اسمه؟ يلا. اسمع، والله توحشت اديك شوف الملائكة راهم يدوروا 0-0 اللعب. يلا يلا. اما الساعة من نحكوا، والله لا دعم لا والو، لا تشوف بالك عندنا حنا ثاني هنا ابو ادم. يلا. قال لك 19 مليون وزعف بالله على ال live. شكون؟ غريب. يلا يا جماعة، المغاربة نربحوا المغاربة، يلا. اسمع المقطع، اسمع. انت وجدي، هذا من وجده حمزة. واخا، قول لهم واخا. واخا. واخا، يلا خاوتي، يلا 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 يلا. قال لك عطاه 19 مليون وكوبا ال live وزعف، ما قال مسكين زوج وردات وما زعفش. يلا. ما قال نحلوا له غير يدو بالمطالب والو. يقذفوا خوتي. لا بغا ما ديروا فيه والو، حلوها برك. ما قال كلهم حلوا لي غير ال double، ما تقيسوش فيه. هي انا خبركم، هي normalement هذا التيك توك اللي يحلوا له ال double ما يرجعوا له والو، يديروا له procès تاع الناس مش تبطل. ابغى انت ذاك لمن داروا لمن. يلا يا جماعة، يلا. صح والله لا صحيح، كون يدير ابو اقرام وابو مقران والله لا تجي شابه. التيك اي اسمع، التيك توك لمن داروه لمن. والله لا داروا الفروخه سينيالاوني عليه. تلبس ولا؟ هيا زيرو نلعب، زيرو نلعب. هيا خاوتي المغاربة، خاوتي تقولوا التيريا بغات رانا في رمضان، حنا خاوه خاوه بصح ما يربحوا. يلا يلا. بيناتنا عداوة. صاحبي ارحب. ابو نعناع. هي هي. اي. انا cadeau باش تاج دروك خوتي، لا ورد لا زهر، بصح صحيح الناس ما عندهاش دروك الشرات. لو دينا والله كنت تسلي دوك تيراش ما يسحقوا، وانا خصني ابو ادم، انا خصني ابو ادم. طيب والله لا دارها، والله لا دارها في راسه. هيا خاوتي. صحيح صحيح. انا تبان لي باللي الشهرة باقي له ثلاثة تاع les lives يطيح عنا، راه باقي له ثلاثة تاع les lives يطيح عنا ابو ادم، ثلاث تطليعات. يلا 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 يلا. هيا خوتي، علمنا ال double. يلا خاوتي، يلا. عبد الرزاق دي زاد بالك. روحوا لاخر فيديو. القاسم. طاقوه، روحوا لاخر فيديو اللي درتو اليوم وطاقوا ابو ادم، روحوا جو صغار خوتي، روح. اش دير عاب هكاك تشكر فيه، دير فيديو يا ابو ادم انا احبك في الله، يا ابو ادم انك تطيح لي في المنام، يا ابو ادم هكا الشعر، يا ابو ادم يا ابو ادم يا ابو ادم. بس راني خايف ما يجيش. والله لا يجي، والله لا يعاونك، لا لا راني نقول لك مقران والله لا. شوف قال لي لا وانا مع عليا، وانا فين قال لي جا عند العباب ساعة طاح. واه زعما واه حمزة حمزة حمزة. او قال لكم نجي قسم. حمزة فهمك. كتبوها في الحيط، كتبوها في الحيط ما يعرفك بلي واحد. دير مرة شو دير شو ابو ادم، دير تشوف الحيط. الشيبانيه. اكتب اصدم يا ابو ادم. انا في الانتظار. انا غادي نروح استوديو 30 ولا استوديو 48 نغني عليه اغنية. حكموا عليه، قال لك حكموا عليه ينزل لهم 20 7. كملهم عند كريم، هي بدلوا الهضرة صايب. دخل عندك المقرر اللي قال روحك، دخل كتبت لي باللي دخل عند المقرر. والله كنت باللي بتاعو هنا حرام ديني لا طيحت لكم كاع، نخسركم هنا والله لا خسرتكم. لا دخل عندي ابو ادم قسم بالله، لا دخل عندي ابو ادم قسم بالله، لا راه عندي. والله لا عبد ابو ادم انا ما عطيتنيش، راك عطيته الخطرة اللي فاتت. انا دابت لك هي انا. يلا هذيك عصام شا قال؟ ايه ابو ادم هذيك كريم عصام قال لك كريم، شوفوا قال لك كريم قليل مسكين على ذيك راه يدعم فيه. ايوه عصام شفه كريم، هو لا ابو ادم، هو لا ابو ادم دخل عندي. انا باغي يدخل عندي ابو ادم. يا ودي ادخل منه. لا لا، صاحبنا. والله لا. صاحبنا. مغاربة هذا زي الريحة تاع المروك، وهذا عطيته الخطرة اللي فاتت، بقيت انا. انا عجبني حمزة، اي عجبني حمزة. كنا نلعبوا رباعي هذاك الوقت وين كان طام الشاوي يدمر، هيا واحد des faux comptes تاع تايم الشاوي، ايوا حمزة اجوته، قال له طيب الشاوي جا عندي الدرب. تفكر حمزة يلعب، يا طيب الشاوي اطلق، اش كيدير هو؟ اطلق، حبس حبس خويا. الا انت هو طيب الشاوي مرحبا وسهلا، صح الا انت faux طيب شاوي حسبي الله ونعم الوكيل، عزاوي يحلف من قلبه. زيدوا طيقوا جولة، طلق طلق، زيدوا طلقتوا جولة، طلقتوا جولة. كمل الحو. طلقتوا جولة. هيا ابو ادم، انا خصني، ايوا انا ما خصني تحية، انا زوج كره ارضية وسبعة، ما تزيدنيش، ما خصنيش والله ما خصني. زوج كره ارضية مليحة واه. جماعة زوج تاع وجدونا les captures، راني حاسس باللي ليلتي ليلة القدر غتضرب. هيا 82 1، هي كبسونا، خلينا نروح نرقد، هي كاع كبسونا. والله هذا ابو ادم اللي راه عندي راكم محقرين به، والله لا يمس بعث لي صواريخ. بصح هذا حر واحد. هذا ما يرسلش صحابك، كان يرسل كاع الناس، هذا يرسل لك غير انت. sinon هذا ابو ادم تاعي. انا مسلم امام بلي يرسل زوج سواريخ وتجي تلاقيهم عندي ونشوف بعينيا. بدل اسمه كاع. هيا يلا خاوتي، يلا يلا جماعة، كيما راكم اسمه الدوس، هاي اسمه الدوس دروك دوس صام. راكم 150 واحد، كيما هكا روحوا الفيديو التالي كاع كتبوا ابو ادم، ديروا arobase وكتبوا ادم، اللي يخرجكم زوج علامات، على من وعلى من، راني معلم. دينا والله غدوه عندي rendez-vous تاع خدمة والله لا. غادي يقعد واش من rendez-vous sportif اللي جا عندي ابو ادم، نرسل لك واحد شوية تاع صرف في الباي بال. يلا انت لا طلعت لي وتخالك مع الصب راسو بدل الحزامه الفوران اللي ابو ادم يكون جاي يعاود يولي. رقيدي عندك. صحيح تخالي ربما هذوك اهل اليمن. والله العظيم معليش، هكا هو مليح، هكا هو مليح، ينقص اذا كان ما يقسم بيناتنا ينقص حسبته. يا احنا ما جعلنا لا ابو ادم لا ابو هريرة، ما عندناش الزهر في الدنيا. ذكرت ابو ادم طلعوا عطية 200,000 وقال الغاشي مقران يخدم يخلص 12 مليون. ماشي نكشك في 200,000 واحد اليوم؟ اه نكشك في 200,000. قضبني مع الجماعة يا ولد حرام، قضبني مع واحد الجماعة قال لي مقران انت راجل، قلت له تبغيني؟ واه زعيم واه، قلت له اياتو 200,000. انا دخلت يدي قدام الصغار هكا وعطيتها له وقلبي دم. اي يدير هذا الصوالح، يدير هذا الصوالح، يخدمك وانت تحشم. ودي لي 200,000. ما عليك، طيرتها دجاج بحال عليه. ودي ابو ادم ضرب عنده 200 مليون ودي عندي انا 200,000، ودي تجي صح. شحال ضرب عنده ابو ادم؟ ضرب عنده 48 مليون. شحال؟ طاحت له 48. ما صح 86 يا ولد عمي. اقوى. ضرب اي هو بدا يدخل عندي ويخرج عندي، انا كي ما عنديش الزهر كي ضرب عنده ويخزر ال score شحال رانا، ضرب عنده ويدخل صاب عندي triple فتح، صاب عندي triple فتح، على بالك ضرب عندي غير حاجة جابتني، عاود خرج من عندي وراح عنده، كي جا تلاقى بال box، ولا يبغوني يحطوا لي box، لقاو لي بال box، عاود ضرب حاجة ولا زوج في ال box، عاش يتلاحقوا، نقسم لك بالله انا عندي الحباب. برا ولد عمتي راح. راح ولد عمتك وقت الماكلة ولا ماكله. انا والله كون عندي ولد عمك كيما ذا بلوكيتو. والله لو كان عندي ولد عمه غاشي عندهم ولاد عمهم ولاد عمتهم قباطن حيه كبيرة، انت مخليك ولد عمتك داير ديك العمامة فوق راسك. صارت تاعي في ملاح. ناس ملاح. لي لا هبط على علمك جاء ابو ادم وقال لي راكم ناقصين ما نعطيكمش. لي ترك فينا واعرة. او غرت خفتها، لا بصح يعطي المقرن. والله لا قلنا ما نسربيش لثلاثة، قلنا اخويا بالربعه، قلنا ثلاثة، قلنا تضحكوا عليا. لا حمزة يا غدوه يا مقرن حبيبي الموت عليك. اي الموت عليك بصح كي صح زيد جولة وروح زيد شو جولة. يا ودي انا هربتها ويعطيك انا تغيظني عمري. يا ودي مقرن لعب لك راس راس، مقرن قال لك يبغوا اللي يكونوا جولة سخونة. قول له حمزة، قول له حمزة من ليبيا، حمزة ليبي. ديرني من ليبيا بحال عليا. هيا الشاشة تسمعوا بخير. هيا دمتم. هيا صح غير. الله يفتح عليكم صحيتو. الله يحفظكم، صح، صح. الله يفتح عليكم. خير خويا. صح العزيز، الله يفتح عليك، صح صح. صح. غادي تشوف كريم في دبي لا من الهوا. كريم قال لك راه يدوش، دار 4 ملاير راه يدوش، هو ما يدوش بإفري. استنى تشوف. الاعلام تاع الجزيرة نوبي سي بوزيد. راه بعثوا لي تيورت راه يدوش ب serviette ensemble زرقاء. لا. يدوش راه والله راه يدوش. مقواه مقواه مقواه. هادي بنية يدوش لبابا. انا كون يدخل عندي ابو ندوش بالرمله دروك live بالرمله. سي حموزه. لا. واش فيك بوسه؟ اوه حبيبي، دار السبيطار، واش راك؟ واش راك يا الحاج حمزة؟ واش راح في مقران؟ والله لا مريق لا معاوفيه. رانا نطاقولوا، رانا نطاقولوا في ابو ادم المقرر مسكين، قال لهم ما عنديش والله لا كاع راهم يطاقوا فيه ما كان والو. يا ولدي يا وطاف، غير بينه وبين دركا هاكونا راني هذيك نشوف 10 ملايين. وخسر. والله غير خسر يا ابو ادم مسكين، يقدر هذاك هو les limites عنده، الاخر يضرب deux comptes عنده. شحال غلب الاخر؟ يا ولدي بيناتهم مليون. كريم ما كانش اللي معاه، الاخر مسكين ما عندوش الدعم. قاسم. لعبوا رباعي. لعبوا رباعي. ولعبوا راس راسكم غلب. هاك تشوف 10 ملايين نزلت درك، وانا ولا السيد يدوش. وانا السيد عطالي شابو العام اللي فات، الى يومنا هذا مازال يحكي عليا في القهاوي، boss قليل خير وماهوش راجل وما نسمحلوش، وكلا لي حقي، مد لي شابو للدرك جاتني 200 convocations. يا مختيها. وكاتب السيد اللي مد لي، كاتب في ال bio تاعو: الدعم محبة للاوفياء فقط. والله ال level تاعو طلعوا عندي، كان واحد ولا زوج. ها اقسم بالله انا ال compte تاعي راح نبدلو بنعجه. بليدر الله يحفظك، بليدر الله يحفظك. صح. نديرو جولة انت بليدر، نديرو جولة غير. بليدار ربي يحفظك، هو بليدار ربي يحفظك بليدار. صح خويا بليدار، الله يعزك. بليدر الله les hommes بليدر. ربي. بليدر تحل live تجي عندنا، لا تحل live تجي معنا، اروح. روح روح. بليدر. live وروح نمنشرو شوي حل. هذا وين دخلني. تبلي يا بليدر، بليدر لا تحل تبلي. ربي يحفظك. قال لك اي وخلاص له دعم ابو ادم ولا كيف؟ قال لك خلاص له الشحن. خلاص الكارطه تاعو واش راح تهز 10 ملايين؟ هاك تبان كيما الكارطه تاعي هكا. واللي يلعب لهم منين؟ ها. يلعب لهم منين؟ يلعب لهم منين؟ يلعب لهم منين؟ سعيد المغربي وابو اسماعيل الفلسطيني هذاك ولا شكون؟ هاك. شوف بلي قالت لي ثلاثة تيك توك هذوك يردهم لي ويردهم لك، ادي صوالحك وروح، ادي صوالحك، ادي صوالحك وروح ابراهيم، ادي صوالحك وروح، ادي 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 عليا ادي. اوه merci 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 merci. اودي دي اودي ربي يحفظك يا الرجالة، يا الرجالة، يا الكوابيسي راه تجيب لي ثلاثة تيك توك، ربي يحفظك اولدي. شعيب صح فطورك شعيب. ربي يحفظك خويا، merci beaucoup، واه ربي يحفظك. صباح الخير. سلام بليدار. قاعد نعاود. الله يحفظك بليدار. هاك جت ها 10. قال لك راه مازال يدوش. لا دوش حتى الاخر مسمار كريم ثاني، والله قاعد هذا حكم بريوش هذا. انا déjà عندي سمانتين، عندي شهر ما دوشتش، انا السنة غير في واحد يحكم عليا بدوش. هذا ال big boss، والله لا حبه هذا ال big boss، هذا كعبه واحد وهذا. والله انا اللي عندي شهر، عباك شهر ما جاتش العين، انا السنة غير في واحد يحكم عليا بالدوش. beaucoup merci. كيسمو الجماعة قراو لنا مقرار رد لي السبع، يا ودي مقرار في حياته ما شاف السبع، روحوا وسعونا غادية الرب يقراو لي اسمه كاه لي. كالي، اقراو لنا الاسم جماعة، والله ربي يحفظك خويا. كالي دابستور، والله ما نعرف نقرا اسمه ولد عمي. اقراو لنا، اكتبوا ترجموا لنا الاسم جماعة. فات عليا منهم ما حبيتش ناكل. كرانديستود كرانديستود. جرانديستوت، ربي يحفظك ربي يحفظك جرانديستوت. خالدوس. انا عيب نطق ربي اسمه. يحفظك ربي يحفظكم ربي يحفظك. هاي عيطوا لي الولد خال بليك، راجل مليح هذا، جاب لي زوج كوابيس تيرشرش. تجيبوا لي هذا، هذا وجهه خير هذا والله. اي حمزة كيفاش تقول لي كسر لك اللي كمية نهار لي. كاليتوس ربي يحفظك. انا عندي زوج داعمين، واحد ها هو كينسحب وواحد هو في الحبس. يحا درت بالك. والله نلعب انا وبليطار يا ربي العزيز. وراكم بخير بليدار. هاكونا هذا ليبيا. الله رحمه الله. هاكونا. الحمد لله، وانت؟ هاكونا ليبيا. هاكونا مطاطا ليبي ليبي. صح جولة في الواعر، كنت نتفرج دروك تحسب فيلم. يلا النار في الجنة. راك انت عاق ولا حمزة ما نبانوش كاع معاهم احنا. شو دير؟ كيبغي الله تعالى يسخر لك واحد يعاونك، هذه قاعد من عند الله تعالى. انا غادي نجيب واحد يلقي لي الله. ادم كان عنده ثلاث تعليقات. ها؟ لو كان ابو ادم كان عنده ثلاث تعليقات يحط 20 مليون ولا 30 مليون normal. وكيما مليون بليدار، انا هي مليون. نعطيكم ابسط حاجة، كيما ال shooter دوكا ادخل عندي ال level 32 وهو في حياته ما شحنش، ما نقدرش حتى نقول له ارحب. كيف في حياته ما شحن 32 من جابها؟ ها ولدي متعة التحويل، تعطي له بيدون تاع 5 لترات يحولوا تاع ما هو طالق والو. فابو يحول اللي يعطوهم له الناس. jamais يتلاقى مع الشحن، ما يعرفش هو الشحن اصلا. كيف تعطوا للناس كاع ذاك الشحن عبر ما لحق 32؟ jamais، اقسم بالله jamais راح للسيسي، jamais. ايه حمزة حط صندوق، اقسم بالله نحط لكم العقارب ان شاء الله. حط صندوق. هذا ينوض من الرقاد، هذا يجي عندي انا حط صندوق، تقول خباه عندي كس اذهب. مختي درك ابو ادم يحرم على بالك، لازم يقولوا عاود لهم ويغلبوا درك ب 30 مليون ولا. دوش راه يكيس كريم، راه يكيس دروك دوش لها صح. حتى ابو ادم وضرب في النهار مسكين، ضرب غلب صح. دور اسمع الجزائريين كله يدور عليهم. هادو الجزائريين يعني شحال ال numéro تاعي اذا كنت جا عندي انا ومن بعد قولوا انا ليبيو المقرنه، قولوا انا ليبيو وانا طرابلسيه ولدي ماشي وانا بني من الجزائر، ذاك كاع ماشي بيتفكرني ولا مقرانه. مقران لعبها حمزة وحمزة يلعبها مغربي. اسمع لا باين باين مقرانه، يعرفني انا، يعرفني ابو ادم. مقرانه واحد يدير غادي نلعب روحي. مقرانه مغربي يضرب ضد ابو ادم. انا والله لم رجع لي l'abonné، قسما بالله لا رجع لي l'abonné. ها طاقية طاقية طاقية. مقرانه يقولوا يطفوا لي تيم. مقرانه وحمزة صاحبي البارح جاتو طفله زيدت المراة تاعو طفله سماها ادم عاطي. روح full noir، روح خاليتوس ربي يحفظك، روح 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 full noir، روح اكتب ابو ادم، روح روح خويا روح روح، ما تقوليش اللي يدير الخير ما يشاورش، روحوا كتبوه في اخر فيديو ولعب. إذا كتبوا أبو آدم ما يجيش، لازم يكتبوا أبو آدم إرجو، ما يعرفوا باللي حاجة راهي مزيرة. روحوا كتبوا قولوا معوق ذهنيا مريض، كاع الصوالح اللي يديروا كاع عايروني كاع. الولاد بزاف عليه مسكين. حاول يشوف قداه ضرب اليوم، اقسم بالله والله يا خاوتي يا حمزة يا شوف شوف والله لو كان جاو عنده deux comptes ابو ادم والله ما يخسر. هاكونا يضرب deux comptes. صلي على رسول الله، صلي على رسول الله. يا اللي يرسل لي تيك توكا وصاروخ وسبع، ما يرسليش كاع دوك الصوالح. انا عي شوية، انا ماشي طالب بزاف. صار مع هاكونا والله انا حتى انقلقت. والله يضرب وحده ابو ادم يا يلو مع الجن. وحده. بصح حمزة Big Boss. هاكونا ليبي كيف يضرب عند المغاربة ويضرب عند التوانسة ويضرب عند تاع الخليج وما يضرب تاع الجزائر، ما يضربش عندهم. ما كانش، حنا يتثاو منا. هذه اللي مش راني عارفها، يضرب كاع عندهم غير الجزائري ما يضربش عندهم. وكريم راحوا له كاع الداعمين، باقي غير ابو ادم على ما تعاونوا الاخرين على ما عاونوش. كانش لو كان جا خالد الكويتي ما حبتش، لو كان تدخل فيها كتولي حكاية كيما الرمز، لو كان يضرب تولي شغل حكاية ويقول لك خي مش تاع التيك توك. ابو ادم وساع البيجي سلكه ثاني، ساع غير البيجي سلكها، ما عنده حتى واحد كريم. الاولاد هاكونا قديم في التيك توك، يعرف يجعفل، يعرف كيف يخدم ب les box. ابو ادم موش جديد اخاوتي والله وحده ومرهبهم، اقسم بالله غير مرهب التيك توك والله. على بالك باللي لها حط 6 ملايين بلا box، بلا double، بلا box، حط 6 ملايين. وال box على الاخر والله ما مشالو ابو ادم، الاخرين يخدموا ب les box. تاع كله ضرب وحده صاحبي الله غالب والله. حرام كون يجي عندك صاحبي ابو ادم اخويا. بنو ادم بنو ادم. انتم لستوني قلت ارحب قولوا واخا ودابا، انتم لكم منا. تقول ارحب يقولوا واخا ودابا. راه خطاتك والله يا حمزة اقسم بالله غير مرهبهم ابو ادم والله. لو البارح وحده وهاك تشوف ويخدم فرد compte، كل يخدموا ب deux comptes. واه واه هاك تشوف. بصح هو اللي حسابك بلي سما دوك كاع تيك توك راه ترند، راه ترند، راه ترند كاع على ذيك راه مرهبهم، راه غير ابو ادم. ما بغاوش يلعبوا له الساعة كريم، بغا يلعب له كريم الساعة، ما كاينش اللي بغا يلعب له. هذوك كاع اللي كان في ال top اللي بغا يلعب له. ابو ادم هاولي يشحن الله غالب. انا اول خطره شحنت بلي دار، اول خطره شحنت بقداه ب 100,000، ب 100,000 تبالك لحقتني 100,000. لقيت الخضار دخل لي في الباي بال، لي فليكس يدخل كيف 100,000 يا ولدي. الناس كانت تسال ليا، لقيت الخضار مقعمز لي ثم في الباي بال والله ريشوها لي في الطريق ل 100,000 هذيك، لحقتني 20 ورده. الناس كل تسال. بصح في البلاد من يشحنوا كيش يديروا باش يشحنوا؟ هذا انا jamais شحنت فرد خطره قلت لك 100,000 هم يشحنوا. صنادق يشحنوا بال VPN، يشحنوا بال VPN على يشحنوا هما كيما اللي يشحنوا هنا ال VPN. لا الاغلبية يشحنوا صنادق، يديروا live. خالد الله يحفظك، خالد زوج عندي ذاك خالد اللي كان عندك طبعا اشتغل اسمه يسعف منك. شوف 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 هو اسمعوا حوسوا على الرسمي. انا على بالي واش كان والله يا البارح يا سعد المغربي هذا لا يشكي. هذه الاولى تشوف البارح كمنا هو بريطانيا بكاها، يضرب ضدها يضرب ضدها حتى مبكاها. هاكونا هذا وسعد المغربي هذا وهذا كذاك اللي عنده الخدود تاع لامبورغر، عندهم الحساسية من الجزيريه وبينوها اليوم. وفي الحكم مدايرين الموسيقى خالد يوسف ربي يحفظك العظيم. انا نتفرج في ال live والله يا ابو ادم غدوه دوك يحل الكارطه يقول عليه مك حاشا السامعين والله عندهم حساسية. ملي غدوه نلعب لهم الا بغى يخلف الثار منهم ولا يجي عندي غدوه والله نلعب لهم. خالد دوس ربي يحفظك خويا. المغربي ليبي. وذا الفلسطيني وين عايش؟ وين ذا الفلسطيني وين عايش؟ في فلسطين ولا وين؟ عايش الماريكان وقيلا. ديك السمينه هذاك. ايه السمينه هذاك. عايش الماريكان وقيلا. عنده واحد المرحومة 4 XL تبان طاكوس. بالضحك. اي انا بالي فاتي هي عايش ماريكان. اكيد مع باكي والله. بقرا من قلبي ليك. هذاك تني الفقر حتى ولد عمي انا معي تمشي محسد وقلبي ضرني ولا. لو كان يجي يلعبها لك مغربي نقول لك ما عندكمش البنان وكاع. قولي تاخذ بطاطا راه خاصني كاع. حمزة الا جاء ابو ادم ما تهدرش ما تقولش كلمة. نقول لك المطار والخيزو. عندي انا هنا حمزة باين بكره تهدر. اسمع والله من نطلع هذيك مرة واحد خرالي في ال live لا زاد دخل داعب. والله طلق لي كورني كريبوني في الكاست والله زاد جا. اما باللي ابو ادم راه يعيط لي. لازم له compte احتياطي. ها قول لها. ايه. قول لها قول لها. وابو ادم السلام عليكم. قول لها قول لها ادخل لها. انا مع المقرانيه ما ترخيلوش بزاف، ما ترخيلوش بزاف. شحال مليون نقطة؟ قول له يسبق، قول له زوج سبوع كرة أرضية. انت راك تحت الكرة الأرضية. باغي الكرة الأرضية ضرب دورة عندي، روح تقول له اسبع، روح تقول. الكرة الأرضية وقال لك اسبع بنفوت به رمضان. زوج. زوج. زوج صح. قال لك لهم يحلوا لك ال double وال box. هيا يا جماعة استوردات هيا. يلا يلا يلا. هيا يا سيدي، هيا يا سيدي، ها عيط سي قلت لك ما تقلقش، انا مسموع زي ما هدرتش. يلا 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 خوتي، يلا يلا كلشي مبارك عليك المقران، وربي ها هو مولا كلمة كيعيط لي دروك. هذيك والله double محله، والله محله double محسن. ها ما يجيش، ها ما يجيش، والله ما يجي. انا زكروط المهبول يحسدني اياه. والله العظيم يا سيدي لا زكروط المهبول الحسد انا. والصرابي ولادكم مقران البارح قابضتوا. يلا زكروط المهبول. واحد قال لي بيبو كان يسمعك، كان يسمعك المقران. واحد قال لي المقران غادي نجي نعطيك 10 ملايين تفوت بها رمضان. اي قلت ربي يحفظك، داه من يدو بعده قالوا ذا député l'entrée 19 مليون. اي هذه تاع المهبوله، هذه تاع المهبوله، هذه تلحقوا على بالك. والله غير اليوم دخل مع السكروط. انا قال لي حمزة يدي لك مدامتك ما تدعمهش. ودي واعرة، ودي واعرة صعيبة. بدي صعيبة صعيبة. يا صح، الا ما طاقوش دعوا ربي يا جماعة، اللي ما طاقش يطاقيه ما يعرفش يطاقيه يدعي ربي، المهم ما تقعدوش خاويين. كل طيح عليك ليلة القدر ليلة 27 يقولوا لك شاك طالب، شا تطلب؟ ابو ادم. والله لا ابو ادم، كان لو طيح لي ليلة القدر لا ابو ادم ما خصنيش حيه. صح، لو كان يقولوا لك تخرطها نهار وتدخل فيها 60 يوم. لا لا هو ماشي هو. لا لا فما والو، ولد عمي ما يديروا فوقي زوج دارات كما صار خباطي ابو ادم ويسلكني. اي هذه مقرن مسكين، وقال لك نعم، قال لك نعم، قال له يضرب ضد المغاربة. من 6 تاع العشية وهو قال واحد المغربي تسكير ماله في 10 جولات ولا يقولوا لا راهم يديروا 20. اي هو من فاس الحكام في يشوف ابو ادم جاب البيض، جاب شكاره فرينه تاع 50 وقهوة السكر حطهم ما تيطلص في روحه. اي قفة رمضان كيما عطاها له، كيما حطها حداه. فديرك طلص عمرها كاع وخماسها. دوك يجي دوك يجي دوك يجي سيدكم، دوك يجي سيدكم، دوك يجي سيدكم، دوك. لا يجعل خير يا ربي، لا يجعل خير. قسيو التيك توك هذا هبل كاع الامة. قال لك لا ارحب، اسمع حمزة يا ولدي، صاحبي قال لي باش نجيب ابو ادم راح ندير واحد اللقطة jamais صرات، راح جبد ال banderole تاع المغرب وحرقو suspendu عامي. عيط لي قال لك شي عند deuxième compte نحل فيه live كتب عليه. يا يما يا يما قال لي هكاك شرا النعناع ولا لقفة رمضان كاملة طلعها على صحته، طوها له ياكلها نفذ بها. قال لك حليب كوندي ديال 14 مليون يفرقوا على راسهم. يا خليني نضحك شوية البيك بوس اخويا، انا ديما نضحككم، خليني نضحك شوية والله راني. اسمع، قال لك ذاك المغربي اللي لعب مع النعناع سكر له الملف تكبيس. اسمع اسمعوا، تلعبوا جواله تسلخ ولا ما تلعبوش؟ لا لا واخا بلاتي بلاتي. هذاك البارح انا كي نبغي نلعب نقول البليداره، نقول البليداره نزل نقول له عبس الله يفرح فين اللعب. بقى لي غير بالادارة. دوك ندير guest. لا لا، دوك نديرو هي الجولة ونديرو guest. واو. والله نديرو guest عندك ال Big Boss، معليش نديرو guest عندك. ارواح ارواح، والله غير ارواح. غادي نكملوا ذي الجولة، بالك يجي. ارجو بالك في الجولة الثانية، ارجو بالك في الجولة الثانية. ارواح ارواح، نديرو guest. بصح guest اذا ضرب عندي تدي لي منهم حمزة. ارواح برك غير. قال لك بالعشر جمهور مع ذيكم اي ذاك المرة بدي يلعب النعناع حمزة ال Big Boss سماه زوج، سماه زوج، اي سماه زوج. اي ذاك المغربي يتقلق، قال لي شتي زوج هذه، شتي زوج، قال له غلبتك زوج ولا بني دارة عباك حشرناه عباك وقلت له اقفل فمك، حطيت له حكم وحكمته انا وسيد امو، ندير له هكا الطيماكس جوج الموتور. هاي. يا ربي. هاي هي، غادي نقسم لك بالله العلي العظيم اللي قتلني البارحة. هاي قال لي ما نلعبش في رمضان، محسوب هو دعم، عنده دعم بحال حاجة كبيرة وما يلعبش في رمضان. سيد ال live تاعو تفرجوا فيه زوج. والله العظيم قالنا محسوب عنده العباد هذروك. هادي ولا لا كاع مقودين، اي مغاربة ولا لا مقودين. انا لا تحلى لي اللعبة معاهم، انا تحلى لي اللعبة غير معاهم. خطره لعبت واحدة مغربية، جا عندي واحد يقول له fantôme، زرد لي. fantôme. fantôme والله، وليت نقول ذا fantôme ندعي في ربي في المنام يجي يعاود يولي عندي، ما زادش. هادي والله. طبعا عارفين اش اللي نلعبوا مع المغاربة، من الغدوه نلعبوا مع المغربي. انا مش غادي يزيد من نطلع مع واحد يقولوا لي la carte nationale. حق الطاقة كيف يقولوا لها هما. بالله العلي العظيم. لا لا، عندهم هذا الاسم. التميمه يا الزوج هذوك عندهم حساسية من الجزائر، اقسم بالله، وديما نشوفهم وعلى الحكم تاعو والداعم هذاك هاكونا هذاك ثاني كيف كيف، اقسم بالله عندهم حساسية. فهمت. اه. يا ودي. اي على بالي كنت تفرج في ال live. سلام حمزة خويا، répondez لي نحتاجك. ال privé راني غدوة دي غنقول privé، والله بعثوا لي deux convocations la police، غلقتهم، ما نزيدش نحل privé والله. يا جماعة ال double، جماعة ال double راه مين يحل ما طايقوا فيه ولا نخلصوا procès. يا جماعة ما تخلوش ال double هكذا، خيركم فوق عليهم. هذا بس هذا راه زعفان اليوم، ما ظنيتش يجي. شكون؟ انا غادي في الفجر غادي ندعي ربي اليوم، غادي ندعي ربي كاع المصلين، نعطيهم 20,000 20,000، نقول لهم طلبوا لي في الدعوه، كبار ما يعرفوش، الصغار يحسدوني. انا يجعل ربي ما يكونوش بزاف، الصف الاول ما يكونش معمر امان. لا لا، مولا 50 عام يقولوا ابو ادم هذا مسكين طبيب، ادعوا لي ربي يجي نروح نصيب l'adresse تاعو. والله اللي داعي. بعض اقسم بالله وحده مراهبهم، والله وحده يباطح. غدوه دير live في السجنه تاع الدجاج. قال كريم كي خلص ال live قال كيبان تلميذ تاع السنة الاولى حبك ما عندوش. بصح يعني كريم مسكين ولا des fois يدعم الناس. واش راح؟ هذه هي تبدل الله يعطوا لك وتعطي ويا ريح. يا قال لك الا بغى العاطي الجبال تعطي. هيا ارواح وارواح، وانا راح ندير ال guest تاعي. هيا روح، هيا l'équipe، هيا الله يحفظكم. ضحكني المقرنة أبو آدم زعف كي خسر كريم. أودي مسكين، ها أسامة هذه هي اللعب داير كيما حكى حساب بيدي ربي، إن شاء الله معاهم إن شاء الله. الضحك سمعتوني، ربي يخلف عليهم. ربي يخلف عليهم ان شاء الله. يا شاوقة يا. ضحكتني قسما بالله، لا ضحكتني. كل لا صرا لي كيما النعناع، غدوة ندبر كيما النعناع مغربي، نقولوا لعبوا تسكير ملف ولا كيسموها 200 جولة. 10 ما يديروا والو، خطوة لعبة 200 جولة كاش مغربي. قال لك واحد البركة في راسه. الله يسلم راسه، ما الخسارة تروح وتجي. سمعتني اخوتي؟ صحة صحوركم، نروح عند البيك بوس نضحك شوية، قسم بالله لا همي ضحك وهمي بكي. والله همي ضحك وهمي بكي. قال لك اللهم رزقنا زعافهم. والله لا قبضت على الله قسما بالله. قال لهم غدوة تشوفوا أبو آدم واحد آخر إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله. أي وراكم كاع ودوشلوها ودوشلوها، راه جاي مدوش حاجة طايحة بحالها. انا والله يجي واحد يعاونني غير لبت في التواليت نبات ندي كاع فراشي ونروح للتواليت، يجي واحد يعطيني 10 ملايين كان الدوش راه جايني عيبة. والله يجي واحد يعطيني ضربي 1 مليون غير ديتهم خدتي ورحت للتواليت حطيت راسي ها بني وصباح اللي فيها الخير ربي يجيبها.